أول تعليق من كريستيانو رونالدو بعد الخسارة الكبيرة لريال مدريد أمام مانشستر سيتي في دوري الأبطال. ولكن قبل البداية مشاهدينا الكرام، إذا كنتم من عشاق الدون وريال مدريد فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر اللايك والاشتراك معنا في القناة. فهيا بنا الآن إلى التفاصيل. لم يتوقع الجميع فوز مانشستر سيتي على ريال مدريد بهذه النتيجة الكبيرة، حيث شهدت مباراة اليوم قمة كروية كبيرة تألق فيها لاعبي مانشستر سيتي بشكل كبير، سجلوا فيها 4 أهداف. سجل برناردو سيلفا هدفين، والهدف الثالث سجله ميليتاو بالخطأ على مرمى، في حين اختتم ألفاريز الهدف الرابع للسيتيزنز. وعن هذا خرج النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو لاعب ريال مدريد السابق بتصريح مثير عقب الخسارة الكبيرة لريال مدريد، حيث قال: لقد شاهدت المباراة، لم أكن أتوقع أن تنتهي المباراة بتلك النتيجة، كنت أتوقع أن تسجل ريال مدريد هدفا على الأقل، لكن للأسف صراحة لاعبي ريال مدريد اليوم لم يظهروا بالوجه المطلوب، كانت الكثير من الأغلاط والتمريرات الخاطئة. تعامل مع لاعبي فريق مانشستر سيتي بذكاء وسجلوا. وبالمقابل لاعبي مانشستر سيتي اليوم أبهروني بأدائهم المميز، لقد سيطروا من بداية المباراة حتى نهايتها. كنت أتمنى الفوز لريال مدريد، لكن مانشستر سيتي كان الأقوى واستحق الفوز، مبروك لهم.